يا قصيدي لزهمتك لتعاور حاشمك حشمة رفيتي والخليل عاشق شم البيوت عن الهيال ما نبي منك سوى رد الجميل اترك الهزة وهاتم للجزال ما نبي منك سوى رد الجميل اترك الهزلة وهاتم للجزال كل بيت ما يجي قد حد فتيل من بنات الفكر والعب الزلال عالمال على محط لا مديل قطع النيمه وتقصف الليال كل بيت ما يجي قد حد فتيل من بنات الفكر والعذب الزلال عالمال على محط لا مديل قطع النيمه وتقصف الليال شاقني بدع المثايا يا مخيل بارق المزنى على جوبه خيال تلني تلت مخاطيف المثيل لين سقاني مع روح خيال فوق داري دار من وين الصقيل دم وجهي جوف ذنبين الخصار مكرمين الضيف مزبان الدخيل مشبعين السيف وطواس المبال شاربين الموت في روح الزميل يومها بين انداح منزال فوق داري دار من وين الصقيل دم وجهي جوف ذنبين الخصار مكرمين الضيف مزبان الدخيل مشبعين السيف وقواس المال شاذين الموت في روح الزبيل يومها بين انداحم وانزال ليل يا جوف السعد صرتي دليل للكرم والجود والسحر الحلال مع رطابت من فضل ربي مخيل والردي في داخل تذيب العيال كرمت ربي ولالت من مثيل يوم خصب من نعيمة ذو الجلال بشجرتين ومكرمات ولتحصيل شجرة زيتون هي مقبلال كرمت ربي ولالت من مثيل يوم خصت من نعيمة ذو الجلال بشجرتين ومكرمات ولتحصيل شجرة زيتون هي مقبلال أدري إني ما ذكرت إلا القليل وأدري إني تفوق ما قيلوا يقال لو يشيب إن القصايد في تحيل وإزالة من الدرب وصف استهزال بل مفيد المختصر هذا حصيل والغوى ما شاور قلوب الرجال والله إني صغير والمقصد نبيل شاير من حبة سرياح حد الثمال والله إني صغير والمقصد نبيل شاير من حبة سرياح حد الثمال داري ومالي ورا مدح السبيل وفي الاسماء مدح تتعب المال آقف راسي على المدح السخيل بثريا والجديد أجا مجال علميني بس يا أم الدخيل جاوبيني ليس سمعتي هالسؤال من سكن في داخلت ولا نزيل وطارت الخطوة وجربة عن أشطار ثم ضريت إله بعد وقت الرحيل.